خلي يطلع له مثلا هاشتاج انساني، خلي يطلع له هاشتاج يفيد المجتمع، خلي يطلع له. ما راح تستفيد من عقيل وفرح شيء اذا انت تبي.